إنها حلوة جدا، سوف تكون رائعة. شكرا باجز. إذن ما موضوع الإعلان؟ مثبت الشعر كلين أند شايني. هذا هو المثبت الذي أستعمله. أيمكنني أن آتي؟ لكن لا أدري. أرجوك، سيوزعون عينات مجانية. من فضلك أعدك بأنني لن أتدخل. هل لا يطرد أحدكم هذه البطة؟ أي دافي، ماذا؟ بالكاد أظهر على الكاميرا. دافي، وعدتني بأنك لن تتدخل أبدا. لم أقل ذلك أبدا. ابدأ التصوير. حين أختار مثبت شعر أختار كلين أند شايني. أوقف التصوير. أحسنتم جميعا. هذا كل شيء انتهى. قال جملة واحدة فقط. هي، كم في رأيك يتقاضى ذلك الرجل؟ الكثير. الكثير من المال مقابل القليل من العمل. أوركي، لدي أنباء مشوقة لك. ستحاول أن تصبح ممثلا في الإعلانات. لا تخمن، أنت لئيم حقا، من يقوم بذلك؟ لكن أجل، سأحاول أن أكون ممثلا. فلنرى هنا. تبدو هذه تجربة جيدة. مايتي ويت حبوب للإفطار، مطلوب ممثل لحملة إعلانية وطنية. نبحث عن شبان ظرفاء ساحرين ووثيمين ودودين ويشبهون الأباء. هذا ينطبق علي. اتصل أحد من قبل جينكو. من هو جينكو؟ الشركة التي تصنع مثبت شعر كلين أند شايني. قالوا إنهم يريدون أن يحدثوني عن طعامي. قالوا إن الأمر طارئ. أفترض أنهم لم يحبوه. ماذا؟ ربما يتصلون ليقولوا إنهم أحبوه. ربما يريدون توظيفك. أتعتقد ذلك؟ هذا مستحيل. قالوا إن الأمر طارئ، لا ينتج أمر ثار عن ذلك. ربما بعض الأشخاص تتمموا بسبب طعامك. ربما تأذى أحدهم. هذا سيء يا بوركي، هذا سيء فعلا. حسنا، أنا ذاهب إلى تجربة الأداء. تمنى لي الحظ. اتصل بوركي، لن يكون هناك مشكلة. الهاتف يرن، سأقفل الخط. لا تقفل الخط. أجل، مرحبا. مرحبا، أنا بوركي، أعاود الاتصال بكم. أجل، أنا من صنع قلب الجزر. نعم. ماذا؟ ماذا قلت؟ كلهم؟ حتى رئيس الشركة؟ مريض كلهم؟ لكن أنا لست أنا فحسب، صديقي باكس باني هو الذي زرع الجزر. ماذا؟ لا تورطني في الأمر. أجل، لما حصل أي من هذا لولا باكس. أنت صنعت القلب، إنك المخطئ. باني، باء ألف ونون ويا. أقفل، أقفل. حسنا، سنبقى على اتصال. أنت ستبقى، لا أنا، أنت. إلى اللقاء. لما ورطني في الأمر؟ لا أريد أن أتورط. لقد فات الأوان، سبق أن تورط. باكس، أعتقد أنه عليك أن تجلس لسماع الخبر. يا للهول، لقد أحبوه. ماذا قلت؟ قالوا إنه ألذ قلب جزر أكلوه في حياتهم. يريدون أن يبيعوه في المتاجر. اعتقدت أنهم يصنعون مثبت شعر. جينكو هي شركة كبيرة، يصنعون كل شيء. هذا رائع بوركي، ما علاقة ذلك بي؟ لم تكن لذيذة بفضل وصفتي فقط، بل بفضل جزرك أيضا. إننا فريق، سيرسلون لنا عقدا. سنصبح غنيين.